من ضمن الاعمال او المواقف كان اكو عامل يشتغل ويانا، يعني احنا ناس نشتغل بالشركات، عامل، فالعامل عبر 30 سنه، عبر 30 سنه، فسالته سؤال طبيعي، يعني سالته قلت: انت متزوج؟ قال فضول شاعر. اي، فضول شاعر، يعني مجرد يعني. فراسا دمعت عيونه، غورقت عيونه، قال: لا، ما متزوج انا. قلت: ليش؟ خو ماكو شيء؟ قال: انا فقير الحال وحبيت انسانه يعني فترة معينة وهي من اقاربنا، فخلال هذا الحب والفترة هاي اللي عشتها وياها اجى انسان موظف، راسا اهلها طوها للموظف. وافقوا لان وافقوا. هذا مسكين حال. فراسلتها، يقول خابرتها، يعني قلت لها: ايش عجب؟ يعني احنا علاقة وان شاء الله ايش حدا ما بدا؟ اي، يعني انت، قالت لحد الان انت يعني ما عندك شيء، انت مجرد عامل وما عندك شيء. فاستغربت، يقول فانا هذا هو غورقن عيونه، فهذا الموقف استوحاني بقصيده. شو يقولوا؟ لسان حاله يقول: رايحة وما قلت باكر، رايحة رايحة وما قلت باكر، رايحة وعفت قلبي المنجرح عايش حزين، وانت ما كنك هذاك الجارحه. رايحة وما قلت باكر، رايحة وعفت قلبي المنجرح عايش حزين، وانت ما كنك هذاك الجارحه. كاتم اسراري وكنت ما ناوي اقول، بس شو اسوي الدمعة كلش فاضحه. اليوم فرحانة بشخص غير اشتراك، وانا عاشق والموادع ذابحه. كاتم اسراري وكنت ما ناوي اقول، بس شو اسوي الدمعة كلش فاضحه. اليوم فرحانة بشخص غير اشتراك، وانا عاشق والموادع ذابحه. اليوم عشت الدور بالحب الجديد، وانتهى الحب القديم البارحة. اليوم عشت الدور بالحب الجديد، وانتهى الحب القديم البارحة. واضحة القصة، صفيت انت مزاد، سلعة صرت بسوق كلش واضحة. الخذاك وراح ما يدري بهواك، شرد اقولا الله كوني سامحة. طحت من عيني وبعد ما اشتريك، طبعي ما دنق ولم الطايحة. من عرفتك خاينة العشرة وتبيع، اللي يدفع أكثر تشتريه وتماسحه. قروا فاتحتك الليلة الحنة عود، قروا فاتحتك الليلة الحنة عود، وأنا بشرك هم قريت الفاتحة. فاتحة. الله يسلمك، الله يحفظك أبو علي، الله يخليك. فهي.